بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نخدموا هاد لابياس هاي ليك ونتعلموا فيها اون فونكسيون جديدة مازال ما درناهاش. بون، هاوليك لو بلان دو فاس نبداو به. هي تبان شوية كومبليكي باسكو فيها بزاف لي كوطاسيون و مي راح نخدموها بالعقل إن شاء الله تفهموا. نبداو على بركة الله. نبداو بهذايا. عندنا هاد السيلندر هاوليك نقربوه. الريون 40 الكبير هذا تسمى ديامتر 80 والبوساج تاعو شحال؟ هاوليك 80 ديامتر 80 بوساج. نبداو به. نرسمو ان سيركل هكذا، كوتاسيون 80. اوكي، بوساج 80 تاني. شنو نديروه بلون ميليو هنايا، من بعد تشوفوا عليه هكذا بلون ميليو. سي بون. دوكا نرسمو هاد ليسكيس هدايا او جاي في لو بلون دو فاس توجور. نديروه نورمال ان لين اوريزونتال كبيرة ولين فيرتيكال، من بعد نكوتيوهم نديرو لهم كونجي. هاو عندنا عطانا من هنايا لهنا هايليك 80 هايليك، ومنا لهنا هايليك 100، والعرض هدايا هاوليك 70. دونك روتاسيون عندنا هذا 70 وعندنا هذا 80 وعندنا هذا 100. هكذا نو توتالمون كونتان. دوك نزيدولو هاوليك الكونجي ب 55. نجيو لهنا نديرو 55 نعبزه هنا. اوكي سي بون، هادي خلاص كملناها. دوك واش نديرو؟ نكريو وان بلون هنايا باش نرسمو هاد لي 3 سيركل هادوما. عندنا 40 50 و 60. هنا لازم تردو بالكم مليح باسكو هذا التيو اللي حنديرو له البوساج حيكون ب50. هدايا حتى للفوق، و60 هو هذا اللي فيه 20 برك هاوليك هنايا، وال40 تاع نحيولو لا ماتيير. هذا هما. دونك واش نديرو البلان دو دروات، نروحو ل جيومتري دو ريفيرونس، نكيتيو قبل ليسكيس، نروحو بلان دو دروات جيومتري دو ريفيرونس بلان، نعبزو على هاد البوان با كي يجينا البلان هنايا. اوكي سي بون. نديرو ليسكيس دوك في هاد البلان. نرسمو البروميي سيركل تاع 50. اوكي ديك واش نديرو هادي سويبت بوست بيس. هادي معناتها هاد السيركل راح يكون تو طولون دو ليسكيس هذا. نعبزو هنايا اخر، وهنايا نعبزو ليسكيس هكذا. اوكي هاوليك. دوك نزيدو نخبيو هدايا، نزيدو نرسمو ان اوتر سيركل اللي هو هذا تاع 60. هنا 60 60. نديرولو بوساج كيما نشوفو راهو الداخل 20. نروحو الاكستريزيون بوساج باسكو هو يجي لبرا، لازم نقلبو لا ديريكسيون. نديروها 20
مي ماهوش لبرا، حنا نشوفو راهو لداخل. دونك نعبزو هنا يتقلب لا ديريكسيون تو سامبلومون. اوكي سي بون. دوكا واش نجيو نديرو هنا، نرسمو ليسكيس هنا، نديرو هادي. عندنا ان سيركل تاع 60 هاوليك بيسك ريون 30، وعندنا دو زوتر سيركل هنايا وهنايا هكذا. وكنديرو دي رولاسيون. الحاجة الأولى عندنا البوان هذا مع هذا مع هذا راهم فيرتيكال، وعندنا هذا نعبزو كنترول مع هذا نديرهم ايغال، نزيدو هذا تاني كنترول مع هذا نديرهم قد ايغال هكذا. ودوك واش مازال نديرو دو لين دو كونستركسيون هكذا. الحاجة الأولى هادية كنترول مع لي دو بوان تاع لي سيركل نديرهم سيميتريك، هادي امبورطون تاني لا ريلاسيون هكذا. دوكا واش نزيدو اكس دو كونستركسيون هنا باش نديرو لي في ميروار باش ما نعياوش بزاف. دوك نبداو لي كوطاسيون. عندنا هادو هامليك، هذا الكبير 30 بيسك الريون 15، دونك هذا 30 دوك يولي هذا معاه تاني 30 بيسك درنا لهم لا ريلاسيون، وهذا 15 دوك هذا تاني يولي معاه 15 باش ما نكوتيوش دو فوا، باش نربحو شويه الوقت. كيف دوك واش مازال عندنا من السونتر هذا للسونتر هذا هاي ليكسون. دوك اون فوا نديروها حيجينا توتالمون كونترا نورمالمون نكوتيو هادي مازال منكوتيوهاش هم ولاو كولا. دوك مازال هذا نديروه 60 هذا ما كان يولينا توتالمون كونترا سي بون. دوك واش مازال نرسمو اون لين هكذايا كيما جات، ومن بعد نديرو على راسو نعبزو على لا لين هادي، نعبزو كنترول مع السيركل الكبير نديروها طونجون. مي انا نشوفو هنا البوان راهو زرق، معناتها مازال ما كملناش لا ريلاسيون. نعبزو على البوان كي يكون زرق نعبزو عليه كنترول مع السيركل هذا نديروه كوانسيدون، دوك يوليك حل. ولا مازال دوك نكملو هنا يوليك حل. دوك هنايا كنترول مع هادي طونجون، ومن بعد نزيدو هنا كنترول كوانسيدون. ولنا توتالمون كونتر هاوك حل. واش نديرو باش بلا ما نزيدو نرسمو هنايا وهنا وهنا، نديرو لي في ميرور اونتيتيز، نعبزو هذا بارابور لهاد لاكس يجينا اخوه مليح هاوليك، ومن بعد نعاودو نديرو هادية ونعبزو كنترول باش نسيليكسيونيو لي دو لين هادوما بارابور لاكس هدايا. زاد جانا منا تنغلق توتالمون كونترا سي بون. دوك واش نديرولو بوساج بديس هاوليك، نديرو بوساج. حنا نروماركيو بلي لا فلاش راهي للفوق، نعبزو هنا باش تهبط لتحت. نديرو سيليكسيوني لي كونتور. عندنا هاد السيركل هذا، وعندنا هذا، وعندنا هذا كامل، وهذا هاي صار شنو ديس ماشي فان، نديرو ديس اوكي سي بون. دوك مازالت لنا لا فونكسيون جديده اللي هضرنا عليها. نديرو هنا لي سكيس ولا هنا كيف نديرو لي سكيس هنا، نرسمو السيركل تاع 40 هذا الصغير، نديرو ان سيركل هكذا 40 كيتيو لي سكيس. نجو لهاي ليك هاد لا فونكسيون هي العكس تاع هادي سواب بوس، هي دير لك لا ماتير على حساب اني سكيس.
وهذه العكس تنحي لك ماتير على حسب ليسكيس هذاك. دونك نعبزو هذه عم سيليكسيوني السيركل هذا هنايا، نولو ليسكيس اللي رسمناه مع الاول وراهو هنا في سويب الدوزيام. هاولي دوك ينحي لنا لا ماتير كاع على حسب هذه. اوكي هاي كاو نحى كاع لا ماتير ها دوكا واش نديرو هذا السيركل الصغير هذايا الديامتر تاعو 60 والبوصاج تاعو هاوليك هنايا ب70. دونك هنا نجو نديرو ليسكيس نرسمو ان سيركل عادي، ان سيركل هكذا تخلقو لنا 60. دونك الديامتر تاعو 60. اوكي اكستروزيون 70 ماشي ب 80، نديرو ب 70 هكذا سي بون. هايليك شوفو دوك واش مازال نديرو هادوما الثلاثة. نديرو ليسكيس هنايا نورمال نرسمو دو سيركل دو. الحاجة الأولى نكوتيوهم، هاو عندنا الكبير ريون 5 تسمى ديامتر 10 والصغير ديامتر 5 تسمى الكبير ديامتر 10 والصغير ديامتر 5. هايليك واش عندنا تاني رولاسيون؟ عندنا 50 من السونتر تاع داك السيركل لوريجين معناتها منا لهنا 50. وانا نروماركيو بلي مازال ماهوش توتالمون كونتران. علاه؟ تو سامبلومون باسكو مازال ما درنالوش رولاسيون مع لوريجين. نعبزو البوان هذا كونترول مع البوان تاع لوريجين، البوان هذا كونترول بوان تاع لوريجين نديروهم فيرتيكال دوك يوليك حل. هايليك دوكا واش نزيدو نرسمو اون لين هكذا، نزيدو اون اوتر لين هكذا سي بون. دوك واش نديرو باش نغلقو هادي؟ كاين فونكسيون اسمها كونفيرت اونتيتيز، نعبزو على السيركل الكبير هذا. اوكي ومن بعد نروحو نحيو هادي كاع تنحى، يبقى لنا غير هاد شويه. دونك نعبزو هنا نحينا كلش، نزيدو نحيو هنا يتغلق ليسكيس سي بون. اهو توتالمون كونترون سي بون. دوكا عندنا نقدروا نبوسيو دوك ومن بعد نديرو ريبيتيسيون سيركولار تاع هاد الزوج، ولا نقدروا نديروهم دوكا ومن بعد نبوسيوهم بين ثلاثه ما يهمش. دونك نجو لهنا لينير سكاتش باترن نهبطو سيركولار، حنا نحوسو سيركولار نعبزو على ليسكيس هذا اللي حبينا نعاودوه هذا بلوس هاد السيركل هكذا. بصح هنا ودايرنا 4، حنا عندنا 3 في الديسان دونك هادي نرجعوها 3. هذا مكان اوكي ونماركيو توتالمون كونترانت سي بون. دوكا نبوسيو برك البوساج تاعو شحال، نجو لهنا نشوفو هاوليك 10 عطانا 10 هاوليك، بصح هنايا راهو خارجنا لبرا. دونك نعبزو لانفيرس ونديروه 10 سي بون. هاوليك خلاص. دوك واش مازلنا باك هادي وهادي. كيفاش نديروها؟ ساهله، نكريو ان بلون بارابور بلون دو دوسو، كريو ان بلون فليب اوفست 100 هاديك هي 100% سي بون. خلاص دوك نديرو ليسكيس تاعنا هنايا نرسمو هاوليك. عندنا هاوليك السيركل الكبير هاوليك 100 والسيركل دو كونستركسيون هذا شحال عطاونا 80. دونك نرسمو ان سيركل كبير و ان سيركل صغير عليه، مي شنو الدوزيام نديروه هنا فور كونستركشن، هادي لازم هكذا. دوكا نكوتيو الاول 100 والدوزيام 80 هكذا 80.
سي بون. دوك نرسمو عندنا هنايا السيركل هدايا عطاونا 30 هاوليك. نرسمو هنا ان سيركل تاع 30 ونرسمو هنا ان سيركل تاع 10. هذا 30 وهذا 10. دوك اوليو تاني نزيدو نرسمو سيركل هنا وسيركل هنا وسيركل هنا، نديرو ديريكت ريبيتيسيون سيركولار. نجو لهنا سيركولار سكاتش باترن، نعبزو على هادي سيليكسيوناو 4 بيسكالو 4. اوكي سي بون. مي رانا روماركيو هاد 3 راه مزروقه ماهمش توتالمون كونترا. علاه؟ سهله باسكو مازال خاصينهم لي رولاسيون. دو رولاسيون عندنا البوان هذا نعبزو كونترول مع لوريجين لازم يكون اوريزونتال، هذه الاولى. والدوزيام البوان هذا مع السيركل دو كونستركسيون لازم يكون كوانسيدون. هذا ما كان دوك يولو كحوله. سي بون ها توتالمون كونترا خلاص. وكنجو نديرو بوساج، سيليكسيونيو لي كونتور. هذه مازال ما نسحقوش هذه برك. هادي نحو غير هادي هذا. من بعد هاديك نكملوها مازال. دوك كنزيدو نديرو هنايا مازال هاد السيلندر هدايا هاوليك شحال 60. نجو نديرو لي سكيس هنا نورمال نرسمو ان سيركل دو 60. شنو لازم بنادم يكون يفهم مليح ديسان تكنيك باش يعرف باش يقدر يخدم 60. اوكي دوك هذا تاع 60 نديرولو بوساج، نديروه جوسكا لا بروشين سيرفاس معناتها اب تو نيكست. هنا يحبس هاوليك. اوكي سي بون. دوك واش مازالنا غير هذيك الثقبه تاع 30 اللي درناها مازال ما درناهاش باش تخرج لهنايا. هادي نعاودو نولو لي سكيس تاعنا هذا نديرو اكستروزيون. شنو ما سيليكسيونيو لي كونتور نحيو هادي. حنا حبينا نكستروديو غير هادي برك، نانفيرسيو لا سيليكسيون ونديروها اب تو نكست باش هنايا تحبس هنايا. وكي نديرو اب تو نكست تجينا هايلك هنايا. سي بون. هكذا مازالنا غير الكونجي برك. هذا واش مازال نديرو لي سكيس نخبيو البلان. واش مازالنا لي كونجي برك. هما عطاونا عندنا هنا واحد هاوليك ريون 10 وعندنا هنا واحد ريون 10 وعندنا هنا واحد ريون 10. دونك نجو لهنا فيلات هي كونجي اون انجلي. عندنا الاول هذا واحد، الدوزيام هذا زوج، والتروازيام هاوليك راهو ب10. اوكي اي فوالا هايليك لا بياس سي تيرميني. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله تكون فاتتكم. هكذا ديرا كرسي تاع لي في ميروار تاع بزاف تربح الوقت. وكي دير لي رولاسيون بلا ما تقعد ترسم كوتي دو فوا، دير لي رولاسيون تاع ايغال تاع كوانسيدون طونجون اكسيتيرا. هادو يعاونوا بزاف وتربح الوقت. دوك نشوفوا الاخرين اسكو سوا بلان دو فاس هاوليك سوا ها. نحبو نديرو لي الاخرين هاي سوا نحبو دوكا. هذا راهو سيستم اوروبيان راهو بالمقلوب. هذا بلان دو دوسو ماشي بلان دو دوسو ماشي دو دوسو. دونك نجو البلان دو دوسو هاوليك هاي سوا ها. نحيو هادوما هاوليك هاي سوا. نزيدو هذا بلان دو غوش، هذا ماشي بلان دو دروات. نجو البلان دو غوش وراهو هاوليك هاي سوا هنا نكونوا لحقنا لافين تاع لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش ابونيو بارطاجيو مع اصحابكم اللي حاب يتعلم. انا قاعد نتعلمو. نتلاقاو في دوطر فيديو ان شاء الله.
السلام عليكم ورحمة الله.